السلام، معكم كوتشن في une nouvelle vidéo. واليوم موضوع مهم بزاف. اليوم غندويو على 10 ديال الحوايج اللي يقدروا يقتلوك ولا يقتلوك اللي درتيهم وانت تسوق موطور. غنبداو باول حاجه، point الاول، وهو الثقة في النفس الزايده. شنو هي الثقة في النفس الزايده؟ غنعطيكم des exemples. هو تقول صافي انا هو الواعر، انا موتور maîtrisé تو، فهمت؟ غتبقى تمشي لل virage ات، تحاول تشكي وتبغي دير فهادي، لا غتخرج عليك. ها كيف ما تيقولوا، البحر راه تيدي غير العوامه. donc الثقة في النفس الزايدة حيدها، ديما عرف les limites ديالك وما تفوتش les limites ديالك، تجيبها في راسك. ال point الثاني شنو هو؟ ال point الثاني هو تخرج مع ال groupage. اش يعني بال groupage؟ تخرجوا واحد الخمسة ستة د الماطر ومع البراش، او واحد تيكابري، او واحد جالس يدير بالباله، تيكسيري، تي ronfler، واحد feu rouge ات تيبدا يبيكي، تيحرج feu rouge ات، واحد تيكسيري. علاش؟ غتولي تا انت خصك t'adapter معاهم، donc تا انت تولي خصك تاخد des risques وتقد هاد les risques اللي تتاخد تفوت les limites ديالك وتجيبها في راسك. واحد عنده ما 20 عام د l'expérience في موتور وتولي باغي تا انت تعاند معاه. donc حداو راسكم من ال groupe ات واختاروا مزيان الناس اللي تخرجوا، فهمتي، تدوروا معاهم بموتور. دابا ندوزو ال point الثالث. ال point الثالث شنو هو؟ هذا ال point شنو هو؟ مهم بزاف، هو تسوق ب les émotions. حتى نشوف بزاف ديال les motards تيقول لك انا شريت موتور حيت ما عرفت تحيد ليا هادي باش نكون فرحان. لا، اكبر غلط هو تسوق ب les émotions. شنو هي تسوق ب les émotions؟ نمشيو طول. شنو هي تسوق ب les émotions؟ مثلا ضاربتي مع مراتك ولا ضاربتي مع كنتي بنت ضاربتي مع راجلك، ضاربتي مع داركم، ضاربتي في الخدمه، وقعت لك شي حاجة خايبه، تقول اجي نخرج نبرد غدايدي في الموتور. ديك الساعة تتولي تسوق ب les émotions، مشات عليك. donc انت تتولي انتحاري من واحد الناحيه، تا سايق وخارج وتبدا تاخذ des risques بزاف، تتبقاش تفكر logiquement، فهمتي؟ donc à éviter. وقع لك شي حاجة خايبه، راه الناس كاملين تتوقع عليهم، بقى تتبرد شويه، هذيك الساعة تخرج الصوت. وعاوتاني نقولوا الجهة الاخرى، ملي وقع لك شي حاجة اللي مزيانه positive، نجحتي في شي امتحان، صدقات لك شي affaire، ما عرفت، وقعت لك شي حاجة في حياتك مزيان، حتى هي ما تخرجش تسوق موطور. حتى تخرج تسوق موطور، هذيك الساعة تولي كيف ما قلنا في الاول عندك واحد الثقة في النفس زايدة بزاف، تولي تاخذ des risques اللي خايبين. انت اصلا تتقول انا راه impossible شي واحد يغلبني، انا وقع ليا هادي. ها هو هذا، شوف شوف شوف، فهمتي؟ يقول تتولي تقول انا راه imbattable، impossible شي واحد يغلبني ولا يوصل. donc حتى هي وقعت لك شي حاجة positive، ما تسوقش ب les émotions، فهمتي؟ دير عقلك، تبرت، عاد تسوق. point الرابع، ال point الرابع غندويو على بنادم تيبدا يشوف، كاينين des motards تيبداو يشوفوا المستقبل. اصحاب One Piece غيفهموني. وقال سميتو ما عرفتش اينا haki l'observation ولا ما عرفت شنو، واش تبدا تشوف واحد 3 ثواني في المستقبل. هذا شنو هادشي ديال الكاميوات؟ المهم اش قلنا؟ كيفاش تشوف في المستقبل؟ تتولي تقرا بنادم. بحال انا في l'autoroute غادي ب 120، تيبان ليا واحد غادي شاد la voie اليسار، تنقول انا ندوبلو من اليمين، لا impossible يعوج اليمين. donc تتولي تنبأ بهذاك شنو غيدير. هذا اللي غلط كبير، حيت une fois خونا غيعوج اليمين صافي bye bye، غيضربك كتودع. بحال هكا كنت غادي جاي. انا بحال دابا غادي نقولوا جاي 60 وكاينه شي، المهم اجي نشوفوا تكون شي intersection باش نقول لكم ال plan كي داير. نقولوا حنا بحال هاد l'intersection هادي. نقولوا ما كاينش feu rouge، ولكن انا عندي حق الاسبقيه وواحد جاي من اليسار. انا نقول انا ما حدي حدني عندي حق الاسبقيه، راه خونا ما فهمش automatiquement غيفراني. لا ما تنساش انت راك سايق موطور، انت هو le maillon faible، دورو من لهنا، انت هو le maillon faible. لا مشيتي ضربتيه راه انت اللي تاكل العصا. مالك على ديما سوق à la défensive كما تيقولوا، ما تشوفش المستقبل اصاحبي، بالعكس ديما بقى تنبع باخيب سيناريو، اخيب سيناريو هو اللي دير في بالك. ترى شحال من واحد مسكين تيكون غادي هو لا على صح، تيقول انا عندي حق الاسواق يلا صافي خونا اللي غيفراني، تيصدق خونا. حيت point الخامس التليفون والموتور، زعما بزاف تيبانوا ليا. المهم هذاك راه في الغلط، تيكون ما دايرش ال casque اصلا، ما دايرش ال casque وشاد التليفون، راه زعما راه ماشي غامرش غير بروحو. mais اللي خايبة عاوتاني واخا صافي تقول راه عندي الانتركوم، راه يمكن لي نبدا manipuler عندك الانتركوم. هنا 100 OK، شحال هادي ما ترش الموطور. عرفتي واش يكون صداع؟ اش قلنا؟ عندك الانتركوم، انت غادي في المدينة تتبقى تقلب على شي موسيقى، هذيك الساعة راه تتسهى، راه توقع شي حاجة ولا شي واحد جاي من اليمين ولا من اليسار ما شفتيش يقد يضربك الله يحفظ. donc ما حاولوا ما تبقاوش manipuler، والله يرضي عليكم الانتركوم ولا شي حاجة. تكون واقف لا تكون sûr 100% بان الطريق راه خاوية. ندوزو ال point السادس. اش قبل ما ندوزو ال point السادس فين نمشيو؟ ندورو على اليمين، ندورو على اليمين. بانت ليا قضية هنايا مزيان. المهم هذيك بحال داكشي ديال les Romains شمايا، ما عرفتش تبان في الكاميرا ولا لا. دابا point السادس، point السادس، يلاه شري شي موطور جديد، ولا جربتي شي موطور عطاك صاحبك تجربو ولا عطاتك صاحبتك تجربو، ما تبقاش زعما صاحب انت موطور يلاه جديد ما عارفش كيفاش تيرياجي، ما عارفش كيفاش تيفراني، لا كل موطور عنده distance de freinage فيراجات، لا كل موطور و point de gravité ديالو فين كاين، لا كل موطور وفين يمكن له يتشكى، فهمتي؟ ديما سوق بالعقل وتتولف الموطور. ماشي انت موطور او انت يلاه غادي غتاخد واحد R1، ما عمرك ما سقتي R1، غتمشي تلصق به ميشين، انت اصلا ما عارفش كي تيدير في l'accélération، ما عارفش واش تيفراني مزيان، ما عارفش واش ال maximum ديال الفيراجات باش تيدور، فهمتوا؟ موطور بشوية عليكم تاتمانيبوليو هذيك الساعة عاد ما نقولش لكم زعما، المهم راك فهمتوني. غندوزو دابا لل point السابع. ال point السابع ما تكونش اناني. انا واقيلا ما عرفتش 50 ولا 30، لا انا 50. كيفاش ما تكونش اناني صاحبي؟ ما تنساش انت موطور صاحبي، راه ماشي، راك ماشي indestructible كيف ما تيقولوا، زعما راه ماشي صافي عندك موطور لا انت هو الواعر. تبقاش تحرق فروجاش، تبقاش تاخذ حق الاسبقيه. لا لا لا، ما تبقاش تاخذ حق اسبقيه للناس، تبقاش دوز من l'interdit يا صاحبي، سوق بعقلك. ديك الانانية راه تخرج على بنادم، اصلا الانانية عمرها ما كانت مزيان. انانية عمرها ما كانت مزيانه. نشوفوا شي بلاصة نوقفوا فيها. اللعبة اللي هادشي عيانه، نجيبو demi-tour. المهم فين بقينا؟ بقينا في ال point الثامن. ال point الثامن هادي حاجة باينه، عمرك تسوق بلا équipement. équipement شال تعني يعني نبداو حنا من التحت للفوق. لتحت خصكم ولا بد بحال هادو، ها هما. خص شي صباط يكون مزيان اللي كاليلك على يكون طالع حتى تنقولوا الكعب واقيلا، المهم يكون مغطى لك العظام. راه غير طوموبيله تحكيتي مع بحال هكا لا تقد فهمتي تحردك ولا تشوف طير لك الجنب ديال رجليك. سروال حتى هو مزيان، خصكم شي سروال ديال les motards، ماشي اي جين عادي. جين عادي راه تكون غادي على رجلك وتحتي راه تتقطع. خص يكون سروال مخصص للماطر، تيكون فيه les protège على حقه وطريقه. السروال غنطلعوا لواحد الجاكيطه. المهم قبل الجاكيطه كاين واحد اللعيبة ما عرفتش شنو سميتها بالعربية. المهم بحال قلتي هي اللي تت protéger لك الكلاوي وتتخليك سخون الصراحة. ملي تلبسها البرد ماشي يبقاش يطلع لك من ظهرك. ومن بعد الجاكيطه حتى هي خصك الجاكيطه مزيانه، حتى هي عامرة ب les protège. عنقكم شا هو غطيو، شنو هو ديك ال cagoule. ال cagoule واللي مهم عاوتاني هو ديك ال protection ديال الظهر. protection ديال الظهر حتى هي مهمة باش لا طحتي على ظهرك ولا شي حاجة الله يحفظ تبقى م protégé. و casque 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 هو اهم حاجة، تقول لك تفوت على الراس. و casque investiو فيه، ما تشريوش casque ديال 300 400 درهم الله يرضي عليكم. خذوا شي casque مزيان كون الثمن مزيان، ما تاخذوش casque قديم، ديما ال casque جديد، حيت casque قديم هذيك la matière اللي تتكون فيه لداخل بحال اللي تترشى، بحال تولي تتفرتت. بقينا في le point التاسع. point التاسع شنو هو؟ équipé نتايا من راسك حتى رجليك لابس احسن équipement، راه ما تعنيش بانك راك imbattable، صافي راك sûr 100%. حضروا راسكم، ماشي صافي غير لابس l'équipement بقى غادي في l'autoroute ب 300 فيراجات ماشي سوقي غادي ونبقى نتكي الموتور. ديما حضروا راسكم عافاكم، راه ما راه تيبقى فينا الحال نمشي نشوفو كل مرة تيتوفى شي واحد، الله يرحم اي واحد توفى. Donc équipement ماشي تساويش 100% sécurité، راه غير ب50 وتكون équipé وطيح وتخرج شي شجرة راه غتقفر السوايع. من بعد على اليسار صافي. Point attends دوزو ال virage ومن بعد اليمين ياك اليمين صافي. هو غندوزو دابا ال point العاشر واخر واحد وهما ال road rages. شنو هما ال road rages؟ هو شي واحد خدالك حق الاسبقيه، شي واحد عمر عليك تبدا تضارب معاه. ال road rages ماشي وصلوا لوالو اصلا، المضاربات اصلا ماشي وصلوا والو، فهمتي؟ انت كاع خرجتي ضربتيه صدقتي قاتلو ولا صدقتي معوقو ولا شي حاجة، مشاكل تولي في محاكم. ولا ها انت درتي شي واحد خالك حق الاسباقيه، حتى شي مسطي ولا شي حاجه، هز معاه شي موس ولا شي حاجه، شي سلاح قاتلك به ولا داير لك شي جرح خايب. او فين قدام، فين نفعاتك هذيك ال road rage ولا هذيك القباح؟ ديما، فهمتي، ديما تفاداو المشاكل. بغيتي ت road rager في شي بلاصه، فهمتي، يكون الزحام بعدا، وما ما تنصحكمش ت road rager. كاين في حالات كنتي شي عصبي طحتي في شي واحد، ما عرفتش دار لك شي حاجة خايبة ولا شي حاجه، تكون الطريق au moins الطريق خاويه. انا لا سمحوا لي، ماشي الطريق خاويه، تكون الطريق عامره، ضربتيه وطاح بعدا، تعيط l'ambulance تجي دغيا. ضربك طحتي، راه كاينين الشهود بعدا. المهم هذا تنضحك، لا ما ت road rage يوش وصافي. هادو هما ال10 ديال النقاط، الا درتيهم راه غيقتلوك. حنا عارفين اعمار بيد الله، ولكن لا ترموا انفسكم للتهلكه، فهمتي؟ ماشي انت غادي ب 300 في l'autoroute وتتقول لي الاعمار بيد الله، لا، هذاك راه انتحار شي تسمى، سمح لي. تنتمنى تكون la vidéo عجباتكم، عجبكم ال contenu، ما تبخلوش علينا بشي like ولا follow. فيما تنشوفوا les likes ولا تنشوفوا les commentaires، التشجيعات ديالكم، راه تنت motiver او باش نديرو فيديوهات كثر. وصافي، هذا هو الموضوع اليوم اللي كان. يلا تهلاو.